هلا، وشلونكم؟ كل شي مرتبط بالعيد واجواء العيد هي الكليجة، وهاي طريقتي اللي ابد ما اغيرها، هشة وذهبية وتجنن. تعالوا نسويها سوية، بس قبل ما نبدي اتمنى تسوون like و share للفيديو ومتابعة قناتي. يلا نبدي بالمكونات ونقول بسم الله. بالبداية عندي 1 كيلو من الطحين، ضفت عليها ملعقة صغيرة من الخميرة وملعقة كبيرة من السكر و1 حبة من البيض وملعقة صغيرة من الهيل ورشة من الملح و1 كوب من اللبن الزبادي راح تعطيها طعم وهشاشة تجنن، و1 كوب من الدهن أو السمنة. راح أخليها تختمر، وهنا حضرت الحشوتين المميزة بالكليجة. بعدها راح أبدي أشكل الكليجة بالقالب وأخلي عليها خليط التلميع بيضة واحدة وملعقة صغيرة من الخل. راح أخليها بالأوفن على درجة حرارة 200، وهذا شكلها النهائي. جربوها وادعوا لي، وهنا أقول لكم سلامكم بالعافية. العيد عاد المشاعر فيها.